حبابي صحابي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة اجي تشوف. في هذا الفيديو هذا جيت باش نصور لكم جديد الاستعدادات لافتتاح المسبح الكبير لمدينة الرباط. كما كتشوفوا ال sécurité راهم بداو العمل، كذلك بانوا ليا الناس ديال النظافة les femmes de ménage كيشطبوا داكشي. المسبح راه بدا كيمتلئ بالماء، بداو عملية الملء ديالو. هانتوما الكراسي، هذاك السيد اللي كيبان لكم هذاك راه ال sécurité. كما قلت لكم هانتوما كتشوفوا هما الكراسي والمظلات او الدراقات ديال الشمس راه حطوهم في الاماكن ديالهم. وهنا الدراري ديال اللي ساكنين بجوار المسبح هنايا، هذه راه هي البليصه ديالهم فين كيعوموا في البحر. شوفهم ديما كتكون هاك البلاصة عامرة بالشباب كيتبردوا. هانتوما الا كيبان لكم راه الماء راه كاين في المسابح كاملة. والاخبار اللي راه ايجا بانه واحد النسبة كبيرة نهار الاثنين يقدر يبدا الافتتاح ديالو، على ما نتاكد لكم من المعلومة 100% ان شاء الله. اذا مبروك على الناس اللي كيعجبهم يجيو لهاد المسبح يتبردوا فيه. حبابي صحابي ما تنسونيش من ال j'aime، الاشتراك في القناة بالنسبة للناس اللي ما مشتركاش، شي تعليق تحفيزي. شكرا، السلام عليكم، الى فيديو لاحق ان شاء الله.